خواتاتي، مرحبا بكم في قناة مكتبة شويخي شويخي. كما العادة كما عودتكم، اليوم جيتكم بجديد الكعك التقليدي في four تلمسان، في ال four تاع الحديد، اخر عيطة اخر طراز. المهم تبعوا معايا خواتاتي وركزوا معايا la recette. شوف، في كاس تاع ماء انا درت زوج مغارف، مغرف تاع حبة الحلاوة ومغرف تاع بسباس، وغادي انا نحطهم نرميهم فوق النار يطيبوا، يغلو مليح مليح ونسددهم، وتبعوا معايا la suite. ونزيد من بعد كينا كاس، زيد عليه واحد الربع ولا شوية، parce que على غادي كي يغلي مليح يتبخر هذاك النص ويبقى لي كاس نيشان. انا نسحقه كاس. تبعوا معايا بعد ما غلا مليح مليح.